الحمد لله كفى والسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منه الشهر فليصم. معاشر الإخوة، إن من أهم هذه المناسبات زمنا وأعظمها قدرا وأبعدها أثرا ما ننشد من عبر هذه الأيام المباركة والليالي العز المتنازلة في هذا الشهر الكريم. ننتظر النبي وننتشر من رحيقه شهر مضاعف الحسنات ورفعة الدرجات ومغفرة الذنوب والسيئات وإقامة العطاء. فيه تفتح الأبواب الجنة وتغلق أبواب النار وتصفر الشياطين. من صامه وقام فيه المال احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، كما صح في هذا الحديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقال البخاري ومسلم عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من صام رمضان ايمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، ومن قام رمضان ايمانا واحتسابا غفر